السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. الرياضة، الرياضة تقريبا كنا مرحلة مرتبطة بإنجاز أرضية ذات مستوى وحصول قراءة المقاييس وقراءة المعايير اللي كنا عليها سابقا، هي اللي تخليك تتحكم في العمل أو أنه تتحكم في جمالية العمل تاعك واستمراريته وفي هذا النموذج العام. النموذج الثاني راح نقول أنا أرضية نقاش اللي قلت في الروادي. النوع الثاني راح نحتاج نخدمه بنوع اخر، لون اخر، نوع اخر من البوكس ايدين métallique، époxy métallique. بدل اننا نستعملوا transparent noir، هنا مش راح نخدموا la photo اصلا، راح نخدموا métallique، الوان المعادن، نختاروا لونين او ثلاثة نديروا بهم la finition. الان راح نعدلوا كذلك الطابع، يعني نخدموا اثنين يعني بال نختاروا كيما نحبوا، نديروا نص نص كيلو 500، نديروا مش عارف، احرارنا في العمل تاعنا. عندنا deux couleurs، يعني ال cuivre وعندنا l'argent. نفترضوا ان اللون الاول نديروا كيلو، اللون الثاني 500 غرام كمثال. كيما نقدروا نديروا 1200 300، كيما نقدروا نديروا 1300 200، كيما نقدروا نديروا 750 750، يعني مش مطالبين بحاجة، لكن لما نشوف التجربة والنتيجة فيما بعد نحكموا على العمل تاعنا. الان راح نبداو في عملية الوزن. اللون الاول قلنا 500 كيلو جرام، 1 كيلو جرام، 1 كيلو جرام راهي les deux composants، résine وال durcisseur بال A وال B، يعني عندك ال A وعندك ال B. ال A la résine métallique وال durcisseur تاعها، يعني 1 كيلو جرام شحال راح يكون عندنا la résine؟ 750 666 تقريبا، وزننا حوالي 666 جرام 667. شيخ durcisseur اللي ديروه la résine كيما نفسه هو اكيد. لا غير هو نفسه، هو نفسه اللي ديروا la résine، هو ديروا. نعم اكيد هو la résine، هي كلها résine يا شيخ. ايوه في شي حل. لا غير هو معليش نزيد كم كيلو جرام. كيلو جرام ونوصل 1 كيلو جرام. C'est bon؟ هذا اللون الاول. اللون الثاني عندنا 500 جرام، 500 جرام نحتاجه 303 33، الباقيين كلها durcisseur. نعم يترى شوية يحتاجكم كيما تاع الماركتينغ، كل كيما طولي كل شيء لازم même la peinture تاع طولي يدير لها ال fixateur. لازم لك واحد يخلط. ايه bien sûr، تخدم وحدك حاجة صغيرة، تخدم وحدك حاجة صغيرة تاع 2 متر صاله كيما هذه لازم زوج ولا ثلاثة معاك. نبداو بالخلط الان، نباشروا العملية تاع الخلط. قطعة. 4 دقائق او اكثر من ذلك بقليل، يعني حتى نضمن انه فيه تفاعل بين المركبين، بين A و B، بين résine و durcisseur. ديك الصراحة ما يوجدناش لأن مازال عندنا عمل. الاول اللي قلناها 1 كيلو جرام، الاول الثاني 500 جرام. الان نشوفوا طريقه العمل، يعني كمثال، يعني مش حصر، يعني كطريقه من امكانيات كثيرة تقدر توظفها في هذا النوع.